بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا نحن في حاضرة البلدية ككل يوم سبت في حملة تطوعية، أقول تطوعية، فأشكر عمال البلدية كما أشكر بعض الجمعيات اللي لبت الطلب وبعض العمال اللي لبوا الطلب باش نقوموا بحملة نظافة، لأن هذه الحملة اليوم هي حملة تطوعية ما هيش داخلة في أوقات العمل أو في أيام العمل. نحن نسعى دائما باش تكون المدينة تاعنا مدينة نظيفة، كما أشكر السكان على التفهم نتاعهم وعلى الحيطة نتاعهم ويعاونوا باش تكون المدينة تاعنا أحسن مدينة من حيث النظافة. العمال ما عندناش بزاف عمال النظافة، لكن نسعوا باش نلقاو حلول إن شاء الله في هذه السنة. أشكر الجميع على تلبية هذه الدعوة. المجد والخلود لشهدائنا الأبرار. عاشت الجزائر جديدة، عاشت الجزائر حرة مستقلة. المجد والخلود، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله. يدخل للبالة ذيك البالة ذيك. هذه شو محمد؟ هذا هذه لانه يوطيها. هي جبت اوجي والله تقبل على سنة. صورناه صاي هذيك صور محمد. زبالة هنا. خير لاباس بخير.